بعض الناس، هذه من المواطنة، ماشي في دروس تنبيهات في المواطنة. بعض الناس تيصحاب لهم، بعض الناس من الراجلين اللي في الشارع تيمشيو على رجليهم، تيصحاب لهم ذاك الخط الصفر، ذاك الخط اللي مخطط في الطريق ديال الراجلين، زعما يدوزوا فيه الراجلين، واخا يكون الضوء احمر شاعل، واخا يكون الضوء اخضر شاعل، واخا يكون اللي بغى يكون، هما تيدوزوا. هذا خاص بالراجلين. نعم انه في البلاصة اللي ما فيهاش الضوء، ما فيهاش الضوء الاحمر، الضوء الاخضر، الضوء الصفر، ما فيهاش الضوء، تيكون داك خط الراجلين وتحترموهم الناس ديال السيارات، تيحترموهم باش تيدوزوا الراجلين. كاين الراجل اللي تيكون طبيعي وعلى بال تيقطع بسرعة. علاش تيقطع بسرعة؟ لما مول السيارة تيوقف هو تيحس بان هذاك مول السيارة احترمه، وباش يرد ليه داك الاحترام ديالو تيسرع، تيدوز بالزربه، او تيدير ليه بيدو كا ويزيد، او يدير ليه كا ويزيد بالزربه. كاين اللي تيصحاب من حقه باش يقطعوا بشوية عليه، تيبقى غادي تيهضر مع مراته. كاين اللي تيبقى غادي يهضر بالتليفون تيقطع بداك الخط الصفر. اي ان الراجلين حنا ناسينهم في القانون السير ديالنا، الراجلين حنا ناسينهم. حنا تنهضروا في قانون السير اللي سايق السيارة، سايق الدراجة، سايق شاحنة، سايق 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 سايق، قانون تنهضروا عليه وتنتكلموا عليه وكذا وكذا. حتى في الامتحانات تندوزوا امتحان ديال الحصول على رخصه السياقه، لما تندوزوها حيت باش نتعلموا نسوقوا، نتعلموا نشوفوا البلايك نحترموهم كذا كذا كذا. ولكن هاد الراجلين شكون اللي علمهم قانون السير؟ شكون اللي غيعلمهم قانون السير؟ قانون السير حنا دابا ديك اللجنة الوطنية للوقايه من حوادث السير بعض المرات تجي من العام للعام تنشوفوهم، وقلتها واحد النهار نعاود نقولها ونعاود نقولها ديما، تيجيو من العام للعام تيمشيو لشي مدرسه ولا تيمشيو قدام البلدية، تيجيبوا واحد القسم ديال الدراري الصغار وتيبقى يقولوا للدراري الصغار ما هذا؟ هذا الضوء الاحمر، هل امر في الضوء الاحمر؟ لا، يجب ان لا ان امر في الضوء الاحمر، يجب ان لا امر في الضوء الاخضر. ما هذا؟ هذا شرطي المرور. دابا واش يمكن لكم تدوزوا؟ نعم يمكن لنا ندوزوا. قسم واحد تيجيبوه من العام للعام قدام شي بلديه ولا شي، انا حضرت لهم واحد المدرسة، دور من هنا دور من هنا دور من هنا دور من هنا. بحال واحد النهار عيطوا لي واحد المدرسة، عيط علي السيد المدير صاحبي، قال لي اجي تحضر لنا السي خراز باش تساهم في الدروس ديال التوعية للاطفال على السير. لقيت زوجة رئيس مجلس البلدي حاضره، كاتبه ديالها حاضره، واحد السيد تحترمه والله ما عرفت واش تيدير كذا، هو اللي مكلف داكشي ديال السير الحوادث السير، هو اللي تيعلمنا نديروا حوادث السير، هو هذا. قال لقيت شي وحدين تما جالسين، درنا الحلوة بزاف، الحلوة كلينا الحلوة، كلينا البوناده، شربنا البوناده مع ريوسنا. حنا نوضوا، نضنا قالك نوضوا اسيدي غنبداو، دايرين شي خطوط تما في الارض، دايرين شي حاجة، عيطين الدراري الصغار. الى قسم جابوا القسم ديال الدراري الصغار، القسم الثالث ولا ما عرفت، جابوهم حنا جالسين، والمعلمه تتسول ما هذا الضوء الاحمر؟ هل امر في الضوء الاحمر؟ نعم نعم امر في الضوء الاحمر. وما هذا الضوء الاصفر؟ وهل امر في الضوء الاصفر؟ استاذ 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 لا امر في الضوء الاصفر. الاخرى تقول استاذ نعم امر في الضوء الاصفر. هذا صافي علمناهم كيفاش السير. السير في اليابان تيتعلم في المدرسة، في الدول النامية تيتعلم في المدرسة، تيقراو في المدرسة، تيقراو في المدرسة الدراري. الفترة الابتدائية كلها هما عندهم درس ديال السير. السير راه عالم اخر، راه علم، السير راه علم خصو يتقرا، السير راه علم خصو يتقرا. وعباد الله حنا في هذا الوقت 2024 وباقي الراجل تيخلي هنا ال passage كله تيما يدوزو الناس ويمشي يدوز كنوز الطريق من لهيه. وحتى شي ايام وحنا مع هذا الشيء هذا، وحنا معاهم هذوك اللي تيمشيو على رجليهم، وحنا معاهم مخرقين السير، حتى ولاو دار البوليسي هز البوق، المرا دوزي من الخط الصفر، تيقول الناس راه عليك المرا عليك مال دوز خيط الصفر، دايزه خط الصفر. البوليسي مسكين جالس يحماق. شوية حنوا على البوليس، جابوا وحدين ما جابتهم ديك المؤسسة ولا هذه الادارة ديال المحاربة ما ديال حوادث السير، وقاية حوادث السير، جابتهم جاب شي دراري دايرين شي بنات، ديك البنت مسكينه تتعيط الراجل دوز من الخط الاصفر ما تدوش من تما. تيشوف هذه ولا ادخل سوق راسك، ادخل سوق راسك. قلت كانت شي مراة ولا شي بنت بحالها، الاخت ما تدوزيش من تما ولا شغلك راه كاين حوادث السير، حاول تجي ان شاء الله تجينا حنا حوادث السير. الزابو خدامات تقول لنا دوزو من هنا، دوزو تقول من دوزو من هنا، كلشي عندنا فيه لعب. لاننا جلستي تما غتضحك، حنا راه ما تنتبهوش اصاحبي. واحد النهار جالس في واحد القهوة، والله الا تنشوف ديك البنت تهضر ذاك البوق، والله الا ما تفضح السينما فيلم، جالسة تقول الراجل دوز من ليه، دوز من ليه، هذه ما تضحكش. هو بنت تقول لها البنت تقول لها دوزي من هنا، وانا قاطعه قاطعه من ليه، انا قاطعه. الشرنطي ديال بواك قاطع. الناس باقيين عندنا تيدوزوا والضوء خضر، الضوء خضر، والطوموبيل دايزين هو تيدوزوا وسطهم وتيكلاكسون، تيولي ماكش طياره. الضوء خضر، الضوء خضر. راه خصنا نديرو فوق كل ضوء خضر، كل ضوء، دوك الضوء الاحمر والصفر الخضر، دوك الاشارة الضوئية خصنا نديرو فوقهم كاميرا باش نحميو داك مول السياره، باش الاخر لا كان مثلا داز غادي في الضوء الخضر وقاس واحد قطع في الضوء الخضر قاسو، ما يقول لا انا كان الاحمر وقطعت. رجعوا للكاميرا، رجعوا للكاميرا. خصنا هاد البرامج تسمعوا الصباح في الاذاعة الوطنية، هضروا على السير اصاحبي، هضروا على السير وهضروا بالدارجة بحال هضروا على السير. ردوا بالكم الناس، ديروا ما تبقاوش تهضروا معنا بالفصحى، ديك الفصحى ديال دوك زعما الطبقة الراقية. خص الانسان يحترم الاشارة الضوئية، وخص الانسان يراقب السيارات، ما يكونوا السيارات. ما تهضرش في هاد الهضرة هذه، ما سمعك حتى شي واحد. هاد الناس تهضر معاهم انت بالفرونسي، تقول français faut faire attention feu rouge، وتجيبوا شي واحد زعما محلل تيفهم في السير، قانون السير، وتيبقى il faut respecter le statut de 1944 les lois concernant les véhicules et le passager et le passager. تيبقى عربية فرنساويه عربية فرنساويه. ما كاينش شي اذاعة في العالم فيهم جوج لغات في برنامج واحد، عربية وفرنساويه. يبداو بالعربية ويهضروا فرنساويه. جابونا طبيب مع الصباح في الاذاعه، تولي ديك الطبيبة تهضر فرنساويه اكثر من العربيه. ما تهضري انت الطبيبه، ما تهضري، وهضري بالدارجة باش يفهموك، باش بغيتي ديري وقاية من شي مرض. بعض المرات تيجيبوا شي طبيب، انا شوف فين دخلت دابا، بعض المرات تيجيبوا شي طبيب تيبقى يهضر على شي مرض، تيقول فاش يكون الانسان مثلا تيحس بواحد الالم في العرق ديالو وتحس بواحد الالم في الرفق ديالو، هذا المرفق ديالو، خصو يشوف الطبيب ديالو. انت لاش جبناك؟ لاش جبناك؟ خصو يشوف الطبيب ديالو. ندوزو نشوف الطبيب اللي نقولوا لك. ماشي تيديروا برنامج طبي ديال الوقاية ويوريو الناس من الوقايه، لا، تيديروا برنامج طبي وخلال ذاك البرنامج يفدوك تشوف الطبيب ديالك، تشوف الطبيب ديالك، خصك دير تحليل، تشوف. واش انت عطيتينا انت بحال هذا اللي مكلب السير، تيجيبوه في النهار يجي يورينا في السير ويهضر على حوادث السير زعما والتنبيهات على حوادث السير، بقى يقول لنا شي تخربيقات. السير خصو يتعلم في المدارس. السير اليوم عندنا درس السير خصو يتعلم في المدارس. ما عارفين البيرميات ديالنا دابا، راك ما عارفين البيرميات، permis ساهل عندنا حنا. انا شفت واحد النهار افغانستان، شفت واحد الفيديو كيفاش تيديروا البيرميات، جالس على كرسي يقول لي طلق رجليك، طلق رجليك، فين اين جرات كسيري بات، يقول لي هذه، اين جرات فلاني بات، يقول لي هذه، تيقول لي حط لي واحد vitesse، دوز vitesse، ما هذه الاولى، هذه الثانيه، هذه الثالثه، هذه الرابعه، permis. حنا شي بيرميات عندنا بحال هكاك، بحال هكاك، لان باش تعرف البيرميات هادو الخاصين اللي تنعطيو ماشي تحت شي مراقبة مشددة وما تيديرش واحد الامتحان واعر وكذا وكذا وما كاينش التلاعبات، ما كاينش من خلال حوادث السير. حنا ابطال في حوادث السير، المغرب حنا ابطال في حوادث السير. ما كاين غباق بحال دوك الطوموبيلات اللي في la phare، دو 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 دو. كون شدوا شي قمر صناعي شدنا من الفوق في شي مدينة بحال الدار البيضاء وبقى تشوف الحوادث طوف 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 طوف. السبيطارات هزي رجليهم في السبيطار، هزي رجليهم، كلشي مهرس داك في السبيطار، تيعاود لهم في السبيطار. والو اخويا، انا شاد لي من ديالي غادي قانوني وصاحبي تتسلط عليا، ما فهمتش، ما فهمتش وراه كان تيطير. اليوم تشوف سيارات ديال الطاكسيات، surtout الطاكسيات ديال البوادي، داك الطاكسيات الكبار ديال البوادي اللي كاينين، والطاكسي مدقدق مدقدق ومدقدق كله عوج غادي بيسير مكتوب في طاكسي. فين هو la visite technique؟ ماشي غنبغي صحاب la visite technique. انت كبوليسي يطلب لي الوراق، قول له la visite، لقيت la visite باقا جديدة عنده والطاكسي مدقدق، قول له دخل fourrière، عندك la visite ولكن الطاكسي مهلوك، شكون عطاك la visite؟ وتكون محاسبه، تكون محاسبه، نعيطوا هذاك دار la visite. هاد الطاكسي فوقاش دوزتيه؟ هذه 4 ايام. الطاكسي شوف كيفاش داير، كلهم دقدق ودوزتيه. انا واحد النهار كنت بالقصيري خدام، شدينا واحد الخطاف عنده واحد الطوموبيل كلها مدقدقه. لقينا اولا شدينا حتى يخطف بلايص، وفي الوراق كاينه la visite عنده مهلوكه، la visite ميته. دينا الطوموبيل fourrière، هو عرف la visite مهلوكه، مشى جاب la visite، مشى جبنا la visite، قلنا la visite، اويلي فين la visite؟ ها هي. كيفاش فين دوزتيها؟ مشينا جبناها وصافي. هذاك اللي عطى la visite هو قبل دار الطوموبيل عطى la visite. مشينا وخدمنا مع السيد وكيل الملك، ما جبناش داك la visite، ما جبنا، قلنا لي خذ la visite عطيتها لهذا السيد هذا، كيفاش عطيتها لي؟ وقال لك خويا جاب لي واحد الطوموبيل اخرى، ها كاين زوين، جابك طوموبيل اخرى وما شتيش البلاكه، اما ناخذ البلاكه لصقه هذه، بقات يتفتف، قدمنا المحكمة تعتقل وحكموه بالحبس. La visite technique، الطوموبيلات ما بقاو صالحين لوالو وتيسيركوليو ومتى تشدوا يلاه صوب la visite technique. شتي الطاكسيات دابا شحال من حوادث السير، شتي الطاكسيات اللي ما بين المدن شحال حوادث السير، حيت الطاكسيات فيهم خلل. راه ماشي غير الشيفور كان تيجري، لا، بعض المرات تهز لي l'embracam، بعض المرات شي كاردا مشات، بعض المرات يمشي يدى الناس يتزوطهم. من تشوف طاكسي خارج على الطريق ومزوط ليه 206 ومزوط ليه غير بوحدو، عرف راه المشكل كاين عنده في الطوموبيل. الطوموبيل ديك la visite technique اللي دار ديال الكذوب، ديال الكذوب، خداها برشوه ودا الطاكسي مدقدق، كلشي مدقدق. حنا ما نتعرضوش على الطاكسي، نهضروا على كلشي. لا، جبنا الحديث اليوم على السير، على الراجلين. هو اهم اللي عندي في هذه الحلقة اليوم هما الراجلين اللي تيمشيو على رجليهم. اسيدي راه انت القانون تينظم لك ديك تمشي على رجليك، قانون السير. احترم الضوء الاحمر، احترم الضوء الخضر، احترم الضوء الصفر، عرفهم اش باش تيعني واش تيقولوا لك. احترم ذاك الممر الخاص بالراجلين، عرفت اش تيقول لك. وإلا قطعتي في الطريق قطع شوية مزروب، هز رجليك قطع، ماشي تبقى غادي تتكسب يقول لك شي واحد تحرك تقول له مالك. باقي حنا تنشوفوا صاحبي الراجل تيدوز في الضوء الاخضر، الطوموبيل هو تيدوز وسطهم، باقي تنشوفوهم. الا بغينا الحرية خصنا نربحوا في الحرب. الا كنا مستعمرين وبغينا الحرية خصنا نحاربوا ذاك المستعمر باش نحيدوه، خصنا نحاربوا الفقر، خصنا نحاربوا في ميدان الصحة. حنا نكون عندنا وقاية، حنا كشعب نوقيو راسنا، ماشي نعولوا على الطب، حنا نكون عندنا وقاية لنفوسنا. حنا ننظفوا راسنا، ننظفوا ازبالنا، ننظفوا الشوارع ديالنا، نتغيروا في المخ ديالنا، نتغيروا في المخ ديالنا.